السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي المشاهدين. مرحبا بكم في طبخ كوطة المراكشية. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. تنتمنى تكونوا بألف صحة جيدة ويلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير إن شاء الله. اليوم غادي نقدموا البيني كما تلاحظوا معايا. البيني على هذه الطريقة تيكون غامر بلا كريم باتيسير بنكهة تاع الحامض، تيجي لذيذ وتيجي مقرمش كما تلاحظوا معايا، وتيجي مرق كما تلاحظوا معايا. نتوما كنتمنى يعجبكم، ولا عجبكم متنساوش ديروا لي جيم والضغط على زر الاشتراك والجرس، وان شاء الله تبعوا معايا هذا الفيديو وفرجه ممتعه ان شاء الله. السلام عليكم. نبداو على بركه الله. غادي نحتاجو نص كيلو تاع الدقيق الفورس ابيض نوعيه جيده سبق لي غربلته. ندي هنا بيضه واحده، ندي معلقه تاع سنيده اي سكر الخشن، ندي معلقه تاع الخميره الفوريه، ندي معلقه تاع الزبده نوع نباتي ديروا اي نوع بغيتو، ندي هنا قطرات من الخل، ندي معلقه كبيره تاع الزيت المائده، ندي خماره حمراء، ندي فاني، ندير تقريبا واحد نص معلقه صغيره، وندي هنا الحليب دافئ اللي غادي نجمعوا به هذا العجين. وغادي نبداو دابا. اول حاجه غادي نديرو غادي ناخذوا سنيده تلاحظوا معايا، غادي نخلطها مع هاد الخميره فوريه كما تلاحظوا معايا. غندير معلقه سنيده، ندير معلقه ديال الخميره الفوريه، غنضيف لها شويه الحليب باش تتفاعل الخميره مع الحليب كما تلاحظوا معايا. عرفتوا غادي نغطيوها نخليوها واحد شويه. بين دابا درت واحد قبيطه الملح دقيق، غادي نجوف الوسط كما تلاحظوا معايا. بسم الله. نجي ندير هاد المعلقه ديال الزبده معايا، ندير بيضه حراره المطبخ، معلقه صغيره ديال الفاني، معلقه ديال الزيت، قطرات من الخل كما تلاحظوا معايا، نقول تقريبا شي نص معلقه صغيره. الخل غير تيكون مزيان في هذا البيني تعطينا تيهشش لينا العجينه تتجي رطبه معايا. حماغه ماء. بسم الله. غادي نبداو نجمعوا هذا العجين ديالنا كما تلاحظوا معايا الطريقه هذه. كنبداو تنجمعوا الحليب دافئ، يعني ندي هنا نص لتر من الحليب. فغادي نبداو تنجمعوا العجين ديالنا تيبدا تيتجمع كما تلاحظوا معايا الطريقه. نبقاو مستمرين الشكل. بعد ما بديت تنجمع العجين غادي نضيف ليه السكر والخميره، هي تفاعلات تلاحظوا معايا. طريقه صافي. غادي نكملوا جمع العجين كما تلاحظوا معايا. العجينه ما تكونش جاريه بحال الشفنج،
تكون عاديه، متكونش جاريه بزاف، تكونش ثاني في نفس الوقت قاصحه. نبقى مستمرين نجمع هاد العجين كما تلاحظوا معايا. العجينه ديالنا بعد ما مدلكتها هي راه مرخوفه، في نفس الوقت ما تلصقش في اليدين، فغادي نديرها كما تلاحظوا معايا جبانيه هكا. فغادي ندير لها بلاستيك الغذائي ونخليها ترتاح تقريبا مده واحد نصف ساعه، وغادي نرجعوا ان شاء الله باش نشوفوا الطريقه تاع التشكيل ديال البيني ديالنا. بعد ما طابت لنا العجين ديالنا كتلاحظوا معايا هادشي، غادي نغسلو فوق سطح العمل كتلاحظوا معايا هكا. وغادي نحيد منه دوك الفقاعات في الوسط. شوفوا الطريقه هذه، وغادي نحطهم غادي نقطعهم بهذا الشكل. غندير تقريبا واحد 3 طابع كرات معايا، وغادي نكورهم بهذه الطريقه. كيما تتشاهدوا معايا بعد ما ارتاحت لنا الكره ديالنا، غادي نديرو شويه تاع الدقيق كما تلاحظوا، وغادي نبداو تنبسطوا الكره ديالنا المدلك بطريقه كما تلاحظوا معايا. مستمرين وما تكونش رقيقه وما تكونش غليظه، تكون في القياس باش يكون البني ديالنا مزيان. وغادي نعاود ندير شويه تاع الدقيق، وغادي نبقاو مستمرين بالطريقه هذه. خدوا معايا وغادي نبداو تنقطعوا بالكاس الحجم اللي بغيتو، لكم الاختيار تاع القياس فاش بغيتو البيني يكون. غادي نكتفي بهذا السمك هذا كما تلاحظوا معايا. غادي نبدا نقطع، انا جبت هاد الدائره تاع هاد الكاس، ما كبيره ما صغيره، غادي نبدا نقطع. واحد الملاحظه نسيت ما قلتها لكم، بعد ما كاع ما ديروا بعد ما تبسطوا العجينه ممكن تخليوها واحد شويه ترتاح واحد 5 دقائق باش يجيكم هذه الدائره تاع البيني مقاده. انا راه ما خليتهاش، نزروها واحد شويه صافي، ونبقى مستمره بهذه الطريقه هذه. بغيت نكمل الكريات اللي عندي ونتلاقاو ان شاء الله وندوزو حيت نكملو. غادي ندوزو نقادو لا كريم باتيسير ديالنا. غندوزو دابا نقادو لا كريم باتيسير ديالنا كما تلاحظوا معايا. غادي نحتاجو 2 معالق كبار تاع لا كريم باتيسير، غادي نضيفو واحد 3 تاع المعالق سانيتا، غندير واحد شويه من عصير الحامضه تيجي جديد فيها،
تعطينا واحد النكهه مزيانه. غادي نخلطو هاد العناصر مع بعضها باش تلاحظوا معايا. غادي ندير الكريمه ديالي فوق نار هادئه تتعقد لينا، ونتلاقاو ان شاء الله. بعد ما خمروا لينا هاد البيني ديالنا كما تلاحظوا هو تيولي بهذا الشكل. بعد درت مقله ديالي تتسخن، درت فيها الزيت صافي، غادي نبداو تنقليو صافي. وراه دابا درت هنايا لا كريم باتيسي راتاي باش يبدا تيعقد لينا. كما تلاحظوا معايا هو بدا تيعقد صافي، غير يعقد وغادي نخليه يبرد ونتلاقاو ان شاء الله. لا كريم باتيسير ديالنا بدا تيعقد، فهاد دابا نحيدو من فوق النار، فهاد الزيت تسخن صافي. غادي نبداو دابا تنقليو في البيني ديالنا. تلاحظوا معايا بسم الله. غادي نبداو تنقليو في البيني معايا. غادي نبداو تنقلبو بطريقه هكا معايا. ونحطوها لهدا تنفخ حتى نبداو نقلبو البيني ديالنا. نبداو تنحركوها باش تنفخ، تبداو تحركوها هكا بالشكل صافي. غادي تبداو تنفخ صافي نقلبوها صافي، ونبقاو مستمرين بالشكل. لاحظوا معايا البيني ديالنا بعد ما طاب، غادي شتينا ديك الكريمه ديالنا درتها في هادو بهذا الشكل هذا. كما تلاحظوا معايا كيجيو ساهلين باش نبغيو نعمرو. نديرو غير هكا، لاحظوا معايا بحال هكا تنعصرو بحال هكا المقدار اللي بغينا صافي، ونكتفيو الشكل صافي. تيعمرو وتيجيو هكا من الاحسن تيجيو مزيانين. كنعاودو نديرو وحده اخرى بحال هذا الشكل، تنبداو نعمرو بهذا الشكل حتى تتعمر لينا البينيه صافي. وغادي نبقاو مستمرين تنكملوا هذا البيني ديالنا كامل. غناخدو دابا سكر كلاصي، غنضيفو معاهم واحد نص معلقه ديال الفاني كما تشوفوا معايا، وغادي نخلطها هكا باش ندردرها على البيني ديالنا. لاحظوا معايا صافي. غادي ندردر سكر كلاصي كما تلاحظوا معايا بهذا الشكل هذا بهذه الطريقه صافي. غادي نقدمو ان شاء الله ونتلقاو النتيجه النهائيه. الشكل تاع البيني ديالنا تيجي بهذا الشكل. نتمنى يعجبكم وتتبعوا، وما تنساوش الضغط على جرس الاشتراك، والى اللقاء في فيديو مقبل ان شاء الله.